خير الحديث كتاب الله وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة. وقال تعالى إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد النبي وعلى آله وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا. وارض اللهم عن الصحابة أجمعين خصوصا منهم الخلفاء الراشدين المهديين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن التابعين ومن تبعهم إلى يوم الدين رضوان الله تعالى عليهم أجمعين. اللهم اهدنا الصراط المستقيم